ما شاء الله يا شيخ، ما شاء الله. نعرة تكبير، نعرة تكبير. ما شاء الله يا شيخ، ما شاء الله. اللهم زد فزد يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. ما شاء الله، ما شاء الله يا شيخ، ما شاء الله. نعرة تكبير، نعرة تكبير. ما شاء الله يا شيخ، ما شاء الله. اللهم زد فزد يا شيخ. فإن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا الله. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله.